ما يمكنش تفهم وحده ودوز للاخرى وما تفهمهاش، وما يمكنش دوز للاخرى قبل ما فهم اللي قبل منها. شنو هما هاد الاساسيات هادو؟ كاينه اول حاجه خصك تفهمها هي الاناتومي وتحفظها لانها ضروريه. الاناتومي هي الشكل ولا المكونات ديال القلب، خصك تحفظهم وتعقل على كل واحد كيدير و ستركتوريو السميه ديالو، وما تخلطش بين السميات. مزيان ملي تفهمهم يمكن لك تنتقل وتفهم لو ميكانيزم ميكانيك. كيفاش ميكانيك؟ حنا تعرفوا بان لو كور تيدير كونتراكسيون يعني انقباض، وتيدير ريلاشمون ارتخاء بحال الميسكل، انت هو نيترا ميسكل. دونك هذا سي ان فونكسيون ميكانيك. مزيان، او باش يكون عندي هاد لو فونكسيون ميكانيك خصني شي حاجه تخدمو. اش بيخدمهم ولا بيسمح لي ندير هاد الفونكسيون ميكانيك دي نير اللي هما الاعصاب. يعني لو ميكانيزم نيرفو تا هو غادي نفهمو ان شاء الله، ونشوف كيفاش يتحكم وشنا هما هاد لي نير اللي تتحكموا ليا في القلب الى اخره. مزيان، دونك ان شاء الله نقدروا نديرو 5 حتى 6 لي فيديو باش ما نطولش عليكم لي فيديو بزاف. نقدر ندير فيهم 10 حتى 10 15 مينوت. مزيان، ان شاء الله غادي نبداو دابا بلاناتومي. دونك قبل ما نبداو خصنا نعرفو انتروديكسيون، خصنا نعرفو شنو هو لو كور. لو كور قال لك اسيدي ميزور انفيرون 13 سنتيمتر دو لونغ، يعني طويل 13 سنتيمتر و 8 سنتيمتر ديال لارجور اللي هو العرض. بيز انفيرون 500 غرام، بطبيعة الحال هادي ديال الانسان، القلب ديال الانسان. اي با يعني الضربات ديالو تي 3 المليار دو فوا من مرة دون اون في، يعني يقدر ماكسيموم يضرب 3 المليار. باردون. كما تعرفوا هاد لو كور هذا مكون بحال قلتي شي نعطيو اكزومبل هكا بسيط، بحال شي حلوه فيها بزاف ديال الطبقات. دونك تا هو فيه دوك الطبقات، يعني سو ستركتور، يعني لي سيلول تيكونوا لي ميسكل تيكونوا. كاين نعم سيدي اول حاجه لوندوكار، عاد الميوكار اللي كاين في الميليو، عاد البيريكار اللي كاين في لا بيريفيريك. يعني بريكارد يعني تيدور على سميتو داير بحال قلتي هو لونفلوب. المهم تيتسماو ثلاثه المكونات تيتسماو تونيك دو كور، بحال قلتي توني، بحال قلتي اللبسه ديال الكور. لوندوكار شنو هما لي سيلول كاينين بلو انترن دي كوش دو سيلول اللي تابيس لو كور اي لي كافيتي كاردياك. طبعا نعرفوا شنو هما لي كافيتي كاردياك، المهم هما العروق و الى اخره، لي زارتير الى اخره. الميوكار est le tissu musculaire du cœur. C'est un muscle épais, SMIC, et creux, à contraction rythmique contrôlé par le système nerveux végétatif. Ça m'a l'air le système nerveux végétatif. En شاء الله نعرفوا شنو هما هاد لي سيلول ديال هاد لو سيستيم هذا، هاد لي نير ديال هاد لو سيستيم هذا. لو بيريكا هو l'enveloppe كما قلت لكم ديال لو كور. un sac à double paroi contenant le cœur et les racines du gros vaisseau sanguin. مزيان، هو l'endocarpe كاين في l'intérieur، هو الميوكارد كاين سميتو لو ميليو، وهو البيريكا كاين جوج فيبرو اي سيرو ماشي تكون سيرو في المهم هادي ستركتور ديالو تاعو. المهم هاد 3 ديال لي بارتي خصكم تعقلوا عليهم، راهم ضروريين. دونك نبداو على بركة الله. لاناتومي يعني لا ستركتور ديال لو كور، ماشي تكون لو كور كما تنشوفوا هنايا. لو كور تيتكون ليا من بزاف ديال الحوايج، شوفوا لي جوند من بزاف ديال الحوايج، ولكن اهم هاد الحوايج اللي كاينين فيه عندكم هما هادو اللي دورت عليهم بالروج هنا، اللي تيتسماو دي فالف. كاينين دي فالف وكاينين دي فالفيول. مزيان، هاد لي فالف هادو دايرين بحال البيبان، منين تيخرج او منين تيدخل الدم. مزيان، كاينين لي فالف بلمونير وكاينين لي فالف تريكيبسود
وكاينين لي فالف اورتيك هما، وكاينين لي فالف ميترال. وهاد لي فالف تريكيبسود هما لي فالف ميترال تيتسماو لي فالف اوريكولو فونتريكولير. علاش يتسماو اوريكولو فونتريكولير؟ حيت كاينين ما بين لوغييت اللي هي الاذين، هذا اذين وهذا اذين، وكاينين ما بين الاذين كما قلت والبطين، هذا بطين كاملو وهذا بطين مزيان فونتريكول يتسمى. علاه تيتسماو اوريكولو فونتريكولير. اما هادو لا، هادو تيتسماو دي فالف بيلمونير وهادو تيتسماو دي فالف ارتيك. اي تريكيبسودو ميترال تيتسماو اوريكولو فونتريكولير. عندهم تاع التسميه هادي. المهم لقيتيها ما تلفش. لي ستركتور لي مهمين الاخرين عندكم لي فين، كاف سوبيريور فين بحال الوريد، et le ventricule droit et le veine cave inférieur. ماشي لوغي طبيعة الحال. عندكم تاني هنا لي فين، هادو لي فين، هادو راه دي فين تا هما. هذا لارتير بولمونير، هذا لاورت ولا كروس اورتيك، هي تا فيها لاورت اكسيتيرا لابيكس اكسيتيرا. كاينين ستركتور اخرين لا بتعرفوهم مزيان، مي هادو اللي قلت لكم هما اللي ضروريين. واني درت لكم واحد التكبير لهادوك لي فالف باش تشوفوهم كاملين. عندك لي فالف بولمونير فين هما لي فالف بولمونير اوفير، الشكل ديالهم كي دايرين فين كاينين هما. لي فالف تاني اوريكولو فونتريكولير ولا لي فالف تريكيبسود. علاش تريكيبسود؟ حيت فيهم ثلاثه ديال البيبان، هاد الباب الاول هاد الثاني هاد الثالث، الاول هاد الثاني هاد الثالث، غادي تكون ثلاثه الطبقات. فالف تريكيبسود فيرمي مزيان. وكاينين لي فالف ميترال هما اللي كاين فونتريكول غوش هما ميترال هما اوفيرت مزيان. كما تكونوا فهمتوا. المهم عامة هذه هي ستركتور انترن ديال القلب. عقلوا عليها، حفظوا عليها، كنتش حفظها لكم مي عقلوا عليها، انا شرحتها لكم مزيان باش تفهموا مزيان. دابا واحد الحاجه مهمه خصكم تردوا معايا على البال اللي هي هادي. لو سيستيم كارديوفاسكولير اي كونستيتيو دو دو سيركوي، يعني جوج ديال الدورات. انا عارفو كاين لو غران سيركو، لا بيتي سيركولاسيون اي لا غراند سيركولاسيون، يعني الدوره الكبيره والدوره الصغيره. غنعرفوهم بجوج، ولكن انتبهوا معايا باش تفهموها مزيان، لان هادشي غنقول لكم ضروري، ولا فهمتوا راه ما تلقاوش مشكله من بعد. بطبيعه الحال قلت لكم اون ارتير هي الشرايين، هو الشريان، ولي زارتير عامه هما الشرايين. وكاينين والشرايين شنو هو الدور ديالهم؟ هما لي زارتير تينقلوا لك الدم نون اوكسيجيني باردون، الدم اللي فيه الاكسجين غني ب O2 تيصيفطوه من القلب لي زوتر زورغان. اما لي فين هما الاورده، هما العروق، هما اللي تيجيبوا لك الدم، ولكن تيجيبوا لك الدم ماشي اوكسيجيني. تيجيبوه للقلب باش يصيفطوا القلب لسميتو الرئتين باش يولي اوكسجيني، وعاودوا يرجعوا للقلب في بلاصه اخرى في القلب. دابا نشوفوا كيفاش. وثاني عاود هذاك يصيفطوا بلي زارتير اللي هما شرايين لي زورغان الاخرين. دونك لي فين تيجيبوا الدم ماشي اوكسجيني باش يعقلوا عليهم لي فين، يعني بحال قلتي تعاود يجيب روتور فينو، يعني فيان تعاود يجي. اما هادو تيصيفطوا ارتير ايجيكتيو الدم، تيصيفطوا لي زورغان ولكن اوكسجيني. هادو تيصيفطوا ماشي اوكسجين. ماشي دابا واحد اكسبسيون ولكن سهله مزيان. انتم شوفوا معايا، هيا اون ابل بيتيت سيركولاسيون. ندور عليها بالروج هنا. هاد لا بيتيت سيركولاسيون هي لونسومبل فورمي par l'artère بطبيعة الحال pulmonaire, par les poumons هما et les veines pulmonaires. ما عرفنا في قبل شنو فينا هما لي فين وفينا هما l'artère pulmonaire. وبالنسبة لا grande circulation هي هادي on appelle grande circulation ou circulation systémique l'ensemble des vaisseaux qui amènent le sang aux différents organes. المهم لي فيسو الاخرين بحال هذا وهذا ايتترا ما نعرفوا كيفاش. واحد الشيء واحد التصوير انا بتوضح لكم كيفاش. دابا شوفوا معايا هاد الارقام 1 2 3 و4 و5. شوفوهم معايا هنا. الدم ديما تيقول لك في القلب بحال قلتي عندك جوج قلوب، يعني منص. النص تيكون الدم نو اوكسجيني اللي هو النص اللي على اليمين، والنص اللي على اليسار اللي فيه 5 و هذا تيكون فيه الدم اوكسجيني. ردوا البال القلب تيكون فيه نص ماشي اوكسجيني ونص اوكسجيني، اليسار اوكسجيني واليمين نو اوكسجيني. مزيان شوفوا معايا هذا واحد بحال قلتي
الدم تيجيني قبل ما نشوفو واحد نشوفو الدي، تيجيني الدم من كاع اللي قلنا بان لي فين تيجيبو الدم اللي ماشي اوكسيجيني مزيان. يعني بيجيبوا لك الدم من الدماغ والدم من سميتو من لي زوتر اورغان بحال هادو اتسيتيرا، الكلاوي لي ميسكل اتسيتيرا، من كاع لي زورغان اللي في الجسم، وتيدخلوه لي زوغيت. لوغيت انوغيت دغوات مزيان، حيت قلنا الكوتي دغوات ديال القلب هو اللي مختص في الدم نون اوكسيجيني، تيجيبوه لوغيت دغوات. هاد لوغيت دغوات تصيفطو للفونتريكول، فونتريكول المهم تنفهمو هادشي ديال سميتو، تيدير كونتراكسيون تصيفطو باغ لارتير بيلمونير. يعني قلنا البوتيت سيركولاسيون تتصيفطنا لارتير بيلمونير، ولارتير بيلمونير هو الوحيد هو ارتير. La quasi-totale des artères conduisent le sang oxygéné كاع لي زارتير تيصيفطوا الدم اللي اوكسجيني، ولكن كاين ارتير واحد اللي هو هادي تسمى ارتير بيلمونير اللي تيصيفط الدم ولكن ماشي اوكسجيني. عقلوا عليها، دونك تيصيفط الدم ماشي اوكسجيني لين سميتو للرئتين، باش سميتو باش في الرئتين بدون نعرفوا هادشي في الريسبيراسيون في الكور ان شاء الله مساليو لو كور. الرئتين تيديروا لك تيردوا لك الدم اوكسجيني، ها هو خرج، شوفوا 3، ها هو خرج الدم اوكسجيني، بيمشي شوفوا 4 وبيرجع لاش لوغيت غوش، مشى لوغي الاوديل اللي في اليسار اللي هو 5. هاد الاوديل اللي في اليسار بيصيفطوا من بعد لسميتو لي زورغان الاخرين، حيت قلنا نص القلب الاخر اللي اوكسجين تيصيفط لك الدم اللي اوكسجيني، ولكن تيصيفطوا فين؟ تيصيفطوا لك لي زوت اورغان. شكون اللي بيصيفطوا لك؟ لاغت، ها هو لاغت بيمشي بلاغت، بيمشي شوفوا معايا ها تشوفوا معايا دابا الجهه اللي على اليمين، ها ها بي ها سي، يعني هو صيفطوا للدماغ. الدماغ بطبيعه الحال كلشي تيخدم بالاكسجين في الدم ديالنا. شوفوا معايا تاني السي في التحت، هو بيصيفطوا لي زورغان الاخرين اللي هما هادو الانتيستان الفوا اتسيتيرا، كاع لي زورغان الاخرين لي ميسكول اتسيتيرا. يعني ديما لاختير لي فين تيجيبو الدم ماشي اوكسجيني، تيجيبو لوغيت اللي كاينه في لا دغوات. لوغيت لا دغوات تصيفطو لي فونتريكول تصيفطو لارتير بيلمونير، لارتير بيلمونير تصيفطو للريه باش يتاكسجينا، ومن الريه تاني تيتاكسجينا وتيرجع وتيمشي تاني لو كور. بحال قلتي لو كور هو البومبا، هو البومبا اللي تصيفط تغدي الجسم كامل، بحال قلتي هو الموتور ديال الطوموبيل. ندخل منو ليسانس تصفى اتسيتيرا، هو معمل تيدير كلشي تقريبا، وزود كاع الجسم بالدم بطبيعة الحال. المهم تيدخل تيرجع لسميتو لهنايا في البارتي اغوش ديال القلب، ولا البارتي اغوش ديال القلب اللي هو على اتسيتيرا لي زارتير اللي في الصوب الاخرين تيصيفطوا لي زورغان الاخرين. دونك لا بارتي اغوش مختصه انها تستقبل هي باغ لي فين الدم اللي اوكسجيني تصيفطو باغ لي زارتير ولي فيسو، و لا بارتي اللي هي على اليمين ديال اليسار هادي اليمين تتقبطو باغ لي فين وتصيفطو لسميتو باش يطرى لي اوكسجيناسيون وتعطيه تاني. هكا دايره صغيره مع كبيره. نتمنى تكونوا فهمتوا، لان هذه حاجه مهمه باش تتبعوا معايا داكشي اللي باقي اخر.